الحمام العمومي هنا في المانيا، الحمامات اللي هي في الشوارع هنا في المانيا هنتفرج على منظرها من جوه عامله ازاي. بتنظف نفسها بنفسها بعد كل مره. نبص تاني كده. يا حلاوه يا عيال. ايه رايكم بقى في الحمامات هنا العموميه؟ Und Handpapier auch. Das ist nicht drücken. Das ist normalerweise steht Hand und Komppapier. Ja. Aber Deutsche nicht lesen und drücken und was und. حد يترجم الكلام اللي Aber بتقوله. das المهم ist normal. Das ist nicht No, no, drücken, no, no, keine no. Mikroben. Aber trotzdem jede 24 Stunden putzen. Desinfiziert alle. تقول ان هو ديسانفكشن، يعني ان هو عشان مفيش عدوى تماما تيجي من الحمامات هنا، مفيش حد يعني حد، مفيش اي ميكروبات، مفيش اي حاجه. حاجه رائعه.